خلط دمي حتى ولا اللي يجي يرخصني. هاك الدوق البنين. هاك الدوق البنين. حبس، واش راك دير؟ سقسي روحك واش درت انت، واش داني انا ليك انت. كان ماشي انت ما رانيش هنا. انا بانت لي حلوة دقت باش ننسى. كذبوا عليك، نسى وقت قصير وكان من الوقت تفكر وين شريت. ما شريتش بدوا لك حبه. انا شبعت معاهم بالدل، انا ما كاش اللي يدلني. وانا سرقت دارنا، بعت حوايجي، خلط دمي حتى ولا اللي يجي يرخصني. كي هادشي كاع صرالك علاش كملت؟ انت بديت وانا كملت. والحل، الحل يا ترجع وترمي علينا الزبل، يا نموت والمشكل ينحل. الحل يا ترجع وترمي علينا الزبل. ولذلك الآن سلك نفسك وانقذ حالك، ما تبقاش تستنى، وربي ما راحش يسألك على الأمة كاملة، راح يسألك على نفسك أنت. وهذه ليست أنانية.